مطبلاتي. معتز ده انا بحب دايما اتفرج عليه. لا ما اعرفوش ده كانت الشرق الله غالب مش مؤثر برضه. ما ده مذيع برضه برنس ولا حاجه. معتز مطر من الاخوان مش مطبلات يعني، كله بيلعب دلوقتي على مصلحته. الوحيد اللي بيخافش وبيقول كلمه الحق ده مطبلاتي. انا بقول لك مطبلات عارفه بقى. والنسبه ان الشعب كله عارف ان ديت حقيقه وبيخاف يتكلم. معتز مطر انا بحبه الصراحه على وضعه، على وضعه في كل كلامه. انا مش مصدق الاعلام اصلا يعني. ما بيخجلش باي كلمه بيقولها. تمام.